اللي اسمع اسم الملك عبد الله فيه، وهذا من تراثه الذي خلق لبلده. هو الحمد لله الملك عبد الله، نعتز بالله رحمه الله ونتبع سيرته كما اتبعه سيرته والدي اخوتي من قبل. وكان عهد الحمد لله عهد محمود الشودله بعنايه مصلحه وطن المواطنين. نسال الله المغفره والرحمه ان شاء الله.